ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم فيسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا نادمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا الله ذاكم حافظان التي تقولون وتقوى شيء على حفظ الرمال وغازي الله تعالى خالص يسأل داخل المرغرون نطور حفاظته الله تعالى من دور حاجة في الدون شر المدوسات. الحمد لله مكتسب عليه. الحمد لله إذا أخبر رسول صلى الله عليه وسلم ورشاه الله تعالى يمكن خير لك خير لك يا الله. مكتسب السنة كل الله يا الله نطور حافظ نصير ونصير يا الله في الدون شر المدوسات يا الله في الدون شر المدوسات يا الله استقامة الدين ونسيبك يا الله استقامة الدين يا الله فوشك علم القرآن الحديث بحوالي المطول نسيب وقضي يكتب تعليمات جلقة يجول فعمل علمان وقضي يخبط جسيني وقضي فعلماني وقضي يا الله في الدون شرني وساتي قائس يفس فأقول شيء مقاسم في كامية وقضي. اللهم حسن مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك ونبيك ورسولك النبي الأمي صلى الله تعالى عليه وسلم.